مهم، وهو أهمية اللغة العربية أو اللغة العربية. فهذا هو الموضوع الذي آه، نبذل فيه الجهد، لأن كل منا هو يريد ويتمنى أن يحسن في هذه اللغة العربية. لذلك قد بذلنا أوقاتنا في فصلنا واجتهدنا في هذه اللغة. هو لغة القرآن ولغة الرسول صلى الله عليه وسلم، ولغة الجنة ولغة أهل الإسلام في أنحاء العالم كلها. فهذا من أحسن اللغات كما أظن، ومن واللغات الذي أعرف هو من بعيد أو من قريب. أظن أن هذه اللغة هو من أحسن اللغة العربية، أحسن اللغات. لذلك قد انتخب الله تعالى لكتابه المجيد أن ينزلها في هذه اللغة. فأخينا أو أخونا شعيب هو يتكلم على أهميتها. تعال نسمع من أخي شعيب. يا أخي شعيب، ابدأ. نعم، شكرا. خطبة اللغة العربية. كان النبي صلى الله عليه وسلم أشرف الرسل، وكان القرآن أشرف الكتب المنزلة على أشرف الأمم، وكان بلغة هي أشرف اللغات. الحمد لله على نعمة الإسلام. الحمد لله على نعمتي بالقرآن وبسنة نبي الهدى عليه الصلاة والسلام. السؤال: لماذا اللغة العربية مفتاح لفهم الإسلام؟ مما لا شك فيه أن القرآن نزل بلغة العربي، وقد قال الله عز وجل: إنا نزلناه قرآنا عربيا نحن لعلكم نزلنا. نحن نزلنا. آد. إنا نحن نزلناه قرآنا عربيا. अच्छा, عربيا. याद पढ़ रहे थे, ठीक था आपका सही. लेकिन मुझे खुद آه. खुद गड़बड़ लग, देख लीजिएगा. इन्ना अनजलनाहु कुरआनन अरबियन, ऐसा है क्या? إنا نزلناه लिखा है मैंने, शायद أنزلناه. इन्ना नज़लनाहु कुरआनन अरबियन. لعلكم تعقلون. अच्छा चलिए, ठीक है, मैं भी कंफ्यूज हो गया. ठीक है. जी. لعلكم تعقلون. وقال سبحانه: وكذلك أنزلناه حكما عربيا. مما لا شك فيه أن العربية لغة لا بد منها لفهم الإسلام، وهي مفتاح لكي نفهم الإسلام فهما صحيحا، وذلك لأن مصدر الإسلام القرآن والسنة. فالقرآن بلغة العربية، وحديث رسول الله صلى الله عليه وسلم بلغة العربية، وهو عربي. يقول الله: وما أرسلنا من رسول إلا بلسان قومه. إذن إرسال القرآن إلى النبي العربي بلغة العربية، هذه سنة الله في المرسلين، في الدعوة لأقوامهم بأن لا يكون رسول إلا بلغة قومه، ليعلموا ويفقهوا ويتألموا ويحصل البشارة ويحصل الإنذار بذلك. وقص الله لغة العربي لتكون للمسلمين جميعا، إضافة إلى كونها بالقرآن والسنة بلغة العربي. وكلما ازداد علما وتوسعا بلغة العربية، كلما ازداد فهما وتدبرا لكتاب الله ولحديث النبي صلى الله عليه وسلم. وانظروا بقاء هذا القرآن، لا يأتزيه حرف من زيادة ولا نقصان. وبحفظ القرآن حفظت اللغة العربية،
وبحفظ القرآن ولغة العربي حفظت السنة نبوية وحسن فهمها. ولا شك أن اللغة العربية وحدها ليست كافية لفهم القرآن إلا مع سنة النبي صلى الله عليه وسلم، فهناك أمور بينها ووضحها النبي صلى الله عليه وسلم فيها يريد. فكما قال الله عز وجل: الذين آمنوا ولم يلبسوا إيمانهم بظلم أولئك لهم الأمن وهم مهتدون. الصحابة فهموا الظلم العام، هم عرب، فهموا أنه أي ظلم، فبالتالي لا أمن له من عذاب الله ولا أمن له بالدخول الجنة. شكوا ذلك إلى النبي صلى الله عليه وسلم، قال: ليس الظلم الذي تذهبون إليه، الذي تقصدونه وتفهمونه، أو ما سمعتم قول لقمان: يا بني لا تشرك بالله إن الشرك لظلم عظيم. إذن الظلم المقصود في هذه آيات في هذه الموطن هو الشرك، ليس أي ظلم كان. إذن لا بد مع اللغة العربية أن تكون أيضا سنة النبي صلى الله عليه وسلم مع كتاب الله عز وجل حتى نفهم القرآن. ولغة العربي لغة وواسعة المعاني. ويصدر أن أذكر أن ابن تيمية رحمه الله ذكر أهمية معرفة اللغة العربية والتحدث بها، حتى قال إن اعتياد اللغة يؤثر في العقل والخلق والدين تأثيرا قويا، ويؤثر أيضا في مشابهة صدر هذه الأمة من الصحابة والتابعين، ومشابهتهم تزيد العقل والدين والخلق. هذه رسالة إلى إخواننا المسلمين رجالا ونساء أن نحرص على تعلم العربية ونؤلم أولادنا وأزواجنا. رزقني الله وإياكم الهدى والاستزادة من الاهتداء بالقرآن وبسيد الأنام صلى الله عليه وسلم. والحمد لله رب العالمين. شكرا لك على الاستماع لي. أحسنت، بارك الله فيك. دل خوش ہو گیا. فرحت باستماعي، وكما أظن أنك يرتفع في لغتك، وكلامك كلام علمي، وكذلك لغتك لغة جميلة، والألفاظ الذي انتخبت في كلامك لا أدري كيف استعدت هذه، ولكن هو من أحسن الكلام. هو يرى أنك ليس بطالب. فهمت أن الأستاذ أو العالم هو يتكلم على هذا الموضوع كما أسمع كلامك. هناك بعض الأشياء الذي أريد أن أبين من كلامك. أنت ذكرت مما لا شك فيه. یہ بہت اچھا سینٹنس ہے، اس کو ہم لوگ سب یہ استعمال کر سکتے ہیں کسی بھی بات کو کہنے سے پہلے. مما لا شك فيه أن الله تعالى أنزل القرآن، مما لا شك فيه أن رسول صلی اللہ علیہ وسلم قال. تو تھوڑا سا سینٹنس کے اندر خوبصورتی پیدا ہو جاتی ہے. بہت اچھا آپ نے استعمال کیا.
بہت دن بعد میرے سامنے یہ اس طرح کی ترتیب آئی. انت قلت في كلامك ازداد مرة او مرتين. انت قلت ازداد. ما معنى ازداد؟ انکریز. انكريز هو انکریز. فعل ماضي او مستقبل او الحال؟ ماضی. ماضي. فهو ازداد لا ازداد. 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 ازداد نعم. ذكرت نعم. مرتين وقلت ازداد. ازداد اچھا. يزداد. ٹھیک ہے نا. اچھا فلو ازداد. قلت فلو قلت ازداد میں بڑھاتا ہوں تب تو ٹھیک ہو سکتا تھا، لیکن ازداد جب اچھا. آپ لیں تو وہ ماضی ہے. ٹھیک ہے نا. اوکے اوکے ازداد. انڈرسٹوڈ. وكذلك ذكرت ازداد. بين كلامك حفظت الإسلام والقرآن بهذه اللغة. لا أذكر ما هو قولك، ولكن قلت حفظت. ما معنى حفظ؟ پریزروڈ یعنی کہ هو پریزروڈ. ہاں. معروف أو مجهول؟ پیسیو مجهول نا. مجهول. حفظت. ہم. حفظت. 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 اچھا تو میں نے کچھ اور کہا. حفظ. اچھا اچھا ٹھیک ہے. أنت نصبت الفاء فيكون مكسورا. حفظت. حفظت. لعل لسانك سبقت. ہو سکتا ہے کہ زبان پھسل گئی ہو. لعل لسانك سبقت. وكذلك الخطأ الشائع الذي قلت أن تكون. أن هو منصوب ومضارع الذي يأتي بعده هو يكون منصوبا. أن تكون لا أن تكون. تكون. یہ تو غلطی سے ہوا ہوگا، یہ تو آپ کو بالکل کلیئر ہے معاملہ نا. جی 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 کیونکہ اس بار تھوڑا یاد کر کے بھی بولا ہے تو ہاں نہیں بہت اچھا تھا. جی جی و- جی. وأنا أريد أن أسمع الدعاء الذي دعوت في آخر كلامك. كرر ذلك الدعاء. رزقنی اللہ و ایاکم الہدا. رضا. رضا. رزقنی. صحيح. رزقنی یا الله. اللہ و ایاکم الہدا. صحيح. صحيح. صحیح. احسنت. ممتاز. بارک اللہ فیک. بہت زبردست تھا آج کا. جب تک اردو میں تعریف نہ کرو مزہ نہیں آتا. تو تو بہت اسٹارٹ زبردست. میں کیا کہا سر آپ نے؟ میرے سمجھ نہیں آیا جو عربی میں کہا آپ نے ایک دم اسٹارٹ. میں نے ایک بات تو یہ کہی کہ دھیرے دھیرے آپ کا جو بولنے کا وہ ہے اور بہتر ہوتا جا رہا ہے دھیرے دھیرے. اور دوسری اہم بات اچھا میں نے یہ کہی کہ ایسا نہیں لگ رہا تھا کہ کوئی طالب علم بول رہا ہے. ایسا محسوس ہو رہا اچھا. تھا کوئی عالم یا کوئی جو ہے مطلب عربی داں کوئی اپنی بات رکھ رہا ہے. جو الفاظ کا انتخاب تھا یا جو علمی باتیں تھیں وہ بہت اہم تھیں. آپ نے جو تیار جی جزاک اللہ خیر. یہ بہت اچھا آپ کا تھا. ٹھیک ہے. چلے جزاک اللہ خیر. ویسے تمام لوگوں کے لیے بھی یہ بات کی جب جو بھی کوئی بیچ نکل رہا ہے، بیسک نکل رہا ہے، انٹرمیڈیٹ نکل رہا ہے، ایڈوانس نکل رہا ہے، اس میں اگر 8 لوگ ہیں تو 8 سیم نہیں ہوں گے. 8 کے 8 درجات ہوں گے. باوجود یہ کہ ان کا پیٹرن سیم ہے، کتاب سیم ہے. وہ چیز اسی سے آ رہی ہے کہ آپ کتنا آپ وقت کی قربانی دے پا رہے ہیں. اب ظاہر سی بات ہے کہ سب کے وقت کی اپنی اپنی پرابلم ہے.